مرحبا متابعينا، شلونكم؟ طبعا انا اسمي احمد. انا اسمي محمد. اسمع احمد محمد، ما دام اليوم جمعة انت روح جيب لنا سمك، انت روح جيب لنا خضرة فلفل، وتعاونوا اثنينكم راح نسوي، جيبوا لنا فواكه، موز وبرتقال وتفاح، وجيبوا لنا بامي لان كلش احب البامية. اهو هسه احنا معاون تجي الجمعة ونقعد وتقوم قوم ما نروح. توتا انطيني انا اروح اجيب لك ركيضة ركيضة، اروح ركيضة اجيب لك شوية خضرة وشوية عنب وبرتقال ودجاج اجيب لك. يلا خوش قوم. يلا خوش، هسه تعطيني 25 اجيب بيتها هاي 25 كلها فواكه وموز واشكال اشكال اجيب، واجيب لي شوية شيبس بطاطس. ولك لا مو كلها، رجعني 13 الف. موز وتفاح وبرتقال وكوجه، صابون وبنستله، ايش قالوا لي نسيت، صابون ونستله وكاكاو. اي عم بين الفرح خوش قطة، خلي قطة قطة معدلة. تعال يا ولد. نعم وش تريد؟ انطيني هسه انا اروح عندي سيارة اروح اجيب لك شو تريد ما تريد، كل شي اجيب لك بسرعة وانت ضل قاعد، ليش تروح تكربس وقدوخة تروح؟ اي والله خوش خوش، هسه خلطت 25، هاك تحسن بجيبك. ولك كذا ترى هي 25. يلا خوش هسه راح اصعد فوق شوية وانزل كون جاي. خوش حبيبي. والله خوش اجيت عدلي، هسه ما دام هذا خل اروح العب بالموبايل انا واقول اختي هسه الدليفري يجيب لنا. هي عابت الشكوك، خوش تقفيصة. يلا ما نروح على فرحتنا. منو دق الباب يا الله؟ هسه امي وابوي راحوا طلعوا النا، خلونا وحدنا صدق كذي، هسه من على الباب واحمد قاعد بالصالة بالفرح اكيد. خالصة خلت ان شاء الله توقفي انا على الباب، بس عبالي حطب علينا صدق كذي. توتا ايش دعوة عليك؟ ايش دعوة عليك؟ انت طلعتي خوافة؟ شبيك عادي ترى، واذا طبيت شنو بيتنا؟ بيتنا وبكيفنا، هذا الشي حر. شبيك خفتي لهالدرجة؟ صدق كذي بعد وين احمد؟ هو انا ادري وين احمد، راح سيف صدق كذيب يا الله، هسه انا رايحة ويا امي احسن لي من هنا. اجا صدق اسوق اللفت، وين الدجاجة؟ وين وصلت عليين؟ وين 13؟ وين؟ هسه عوفي هسه الدليفري يروح يجيب لنا. ليه تكذب؟ وين اكو دليفري هسه؟ ذاك موبايلك على الطاولة مالتي. يلا صحتي وين؟ عوف الشقة. اقول لك شفت ولد هيجي وديته قال لي انا راح اروح عنك، فانا خليته يروح، عاد ليش هالتعب؟ أنا كم مرة أحذرك وأقول لك لا تطي بيد أحد الفلوس، ها؟ شفت ولد وقال لي عاطيني أنا أجيب بدالك، وأنا طيته صدق كذي، هو الولد أنا أعرفه ودي. ليه تكذب؟ هسه إحنا ما صار لنا أسبوع ما قاعدين بهاي الشقة الجديدة، يمتى تعرفت؟ يمتى؟ ها يمتى؟ هسه تجيب 25 لا سوي راسك جاموسة معدلة، أبو صماخ تروح تجيبه لا أكسرك تكسر. خايف شو؟ تعال عوفيني كافي بعد لا تطقيني، عوفيني بس خلت تجيب ماما وبابا الا اقول لهم عليك. ادوس على بطك بعد، فاهم؟ هاي انت ايش سويتي بالفرخ؟ ها وليد ايش سويتي بمحمد؟ ليش طقيته بعينه؟ ليش؟ يا اخوي تعال دافع لي، اخوي طقتني موتتني تموت، كلها على مود 25 طيتها. اسمع هي لا تفرض ظلمتك علي، ترى اكسرك تكسر انت الثاني، خوش؟ شبليك؟ شو تعال خليك ليك؟ عافية اخوي بطل بطل كتير اسحلها سحب. حبيبتي تعال، فارس ظلمت عليك، كسرك تكسر، ادوس ببطنك دوس، مو عبالك ترى انا ساكتة. انت شو تعال تعال الثاني، اظن ما فادت وياك الكتلة الاولى، تعال يما. عوفيني ولك عوفيني، ما لي قرار تريد بالخيط ملح كتلي، ايش تسوون بي؟ سوي ما لي قرار. فروخ تعكر المزاج، خلي اروح احسن لي.